بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. يا رازق يا ولي المؤمنين يا رازق يا رازق يا ظهر اللاجئين يا رازق يا رازق يا أمان الخائفين يا رازق. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وأنت الله يا باعث الأرواح وأنت الله وأنت الله يا فالق الإصباح وأنت الله وأنت الله يا جامع الشتات وأنت الله وأنت الله يا راحم العبرات وأنت الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله أكبر يا شديد الأركان الله أكبر. الله أكبر يا قابل القربان الله أكبر. الله أكبر يا عظيم الشأن الله أكبر. الله أكبر يا مجيب الدعوات الله أكبر. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا يحتسب. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. يا رازق يا ولي المؤمنين، يا رازق يا رازق يا ظهر اللاجئين، يا رازق يا رازق يا أمان الخائفين، يا رازق، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وأنت الله يا باعث الأرواح، وأنت الله، وأنت الله يا فالق الإصباح، وأنت الله، وأنت الله يا جامع الشتات، وأنت الله، وأنت الله يا راحم العبرات، وأنت الله، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله أكبر يا شديد الأركان، الله أكبر، الله أكبر يا قابل القربان، الله أكبر، الله أكبر يا عظيم الشأن، الله أكبر، الله أكبر يا مجيب الدعوات، الله أكبر، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم، بديع السماوات والأرض، من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فوقاه الله سيئات ما مكروا، وحاق بآل فرعون سوء العذاب، إن
الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك الصحة والعفية والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت.